لا تنسى الاشتراك في قناة ساف وتفعيل زر الجرس لكي يصلك كل جديد، ولا تنسى الإعجاب والتعليق، ودمتم في رعاية الله وشكرا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله لقيتونا خرجنا واحد خرجه ونزهه عائليه مع العائله مع موين الدار. واليوم ان شاء الله غادي خرجنا لهنا الطبيعه، خرجنا للنواحي ديال اكادير هنا قلنا حيت طاح الشتا باغي يكون تبارك الله الربيع، جينا نفلوغيو لكم هنا شويه. وبانونا الناس هنا، كاين ناس عائلات هنا جاو باش حتى هما يتمتعوا بالمنظر ويشموا شويه ديال الهواء ويشوفوا شويه ديال الخضوريه. لأول مرة كيشوفني ما ينساش يتابونا في التحت، ما ينساش يتابونا في التحت ويدير لايك ويكومونتي ويبارطاجي فيديوهات مع اصحابو. بقاو معنا باش تشوفوا الجو كي غادي يكون ان شاء الله، غادي يكون فيديو واعر بزاف. يلا بقاو معنا. كما كتشوفوا اخوتي الجو زوين، كاين الشميسه وكاين شويه ديال الربيع الطبيعي الحمد لله. مني طاحت الشتا كاين دابا الجو زوين تبارك الله، ومع الشتا كان طاحت كاين الربيع والناس جايين هنا، اسر وعائلات جايين يشموا شويه د الهواء حتى هما ويديروا وياكلوا هنا ويفوجوا شويه ويبدلوا الجو ويكسروا الروتين ديالهم. وحتى انا بحالهم قلت زعما نبدل لكم الفيديوهات، مره كندير لكم السبور، مره فلوغات، مره انشطه على حسب الوقت وعلى حسب الفيديوهات الجداد اللي كنلوح. كنحاول زعما نبدل لكم وندير لكم انواع جداد في الفيديوهات، وكل مره ندير لكم فيديو جديد باش تبقاو معنا ديما وتبقاو من الاسره ديالنا. داكشي علاش ديما بقاو معنا وبقاو الاسره ديالنا الكريمه. دعمونا بالبارطاج ودعمونا بابوني وتفعيل الجرس واللايك ومشاركه الفيديوهات مع الجميع باش تكونوا انتم من الاسره ديال ابو بكر. يا الله بقاو معنا باش تشوفوا الطبيعه. وهنا يا اخوتي كما كتشوفوا مورايا الناس هنا زارعين السنابل مع تبارك الله طاحت الشتا. الناس دابا زارعين تبارك الله هنا كله سنابل تبارك الله. راه تشوفوا في الفيديو ان شاء الله، راه هنا كله هنا سنابل مزروع. وحتى هنايا مورايا هادو كلهم مزروعين كلهم سنابل تبارك الله ديال الناس. عندكم هنا مورايا حتى هو، وكاين مازال باقي القدام وكاين في اللور هنا بزاف. يعني راه تبارك الله هنا كلهم هنا ديال الزراعه ديال الناس. بقاو معنا نشوفوكم. يا الله.
احنا وصلنا دابا لواحد البلاصه زوينه فيها الطبيعه جميله. كيبانوا لك هنا في اللور الجبوله، كيبانوا لكم هنا الجبوله. راه غادي تشوفوا في الفيديو، تشوفوا البلاصه كي دايره هنا، بلاصه زوينه. جيت نصور لكم هنا تشوفوا كي داير، تشوفوا الفيديوهات، ندير لكم شويه سينماتيك هنا. بلاصه عجبتني زوينه. حنا كنا في اللور، كنا في الفوق، ولكن هنا جاني انا احسن. هنا البلاصه جاتني زوينه هنا، حيت كيبان لكم هنا الجبوله والدواور تما، كيبان لكم تما الناس فين ساكنين والديور ديالهم والحاله زوين الديكور تما زوين. كيبان لكم هنا شي الجبل كي داير نازل بحال هكا، تبارك الله الديكور زوين. غادي تشوفوه ان شاء الله في السينماتيك. كنوريكم دابا باش تشوفوه. لا زعما الجو زوين تبارك الله. ملي طاحت الشتا زعما انا ولا خضر تبارك الله. والناس كما شفتوا في الفيديوهات كاين بزاف ديال الطوموبيلات، كيجيو الناس هنا فين كيجلسوا كياكلوا هنا. كاين اللي جا من الصباح بقى هنا في الفطور والغدا والكاسكروط، كاين اللي ريح شويه ومشى. المهم بنادم كيبدل الروتين ديالو، كيشم شويه ديال الهواء وكيشوف الطبيعه. داكشي علاش بقاو معنا. كما شفتوا وريتكم البلاصه والطبيعه فياش مشينا اليوم. كما كتشوفوا الطبيعه جينا نفوجوا شويه من تحت الشتا، الخضوريه والمناظر زوينه تبارك الله. كما عودناكم كل مره كنلوحوا لكم فيديوهات جداد وفيديوهات مختلفين. ما تنساوش لاول مره كيتفرج في القناه يتابونا لتحت، وانا خلي لكم الانستغرام ديالي في التحت. ما نساوش تابوناو، تفعلوا زر الجرس وتكومونتيو وتبارطاجيو الفيديوهات مع اصحابكم. كنتسنى دائما التعليقات ديالكم الايجابيه اللي كتدفعنا للامام وكتزيدنا لقدام. وما تنساوش تلقاو في الفيديو الجاي. سي يو ان نيكست فيديو. الي